السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لجميع متابعي قناتي. في حلقتنا لهذا اليوم سنتطرق لموضوع مهم جدا، وهو كيف تعيد بناء نفسك حين تنهار بداخلك الحياة. فتابعوا معي. هناك لحظات في الحياة تشعر فيها وكأنك تسقط من دون نهاية. تستيقظ بلا رغبة، تمشي بلا هدف، تنظر حولك فلا تجد شيئا يبعث على الحياة. تمر الأيام ثقيلة كأنها عقاب، ليس لأنك ضعيف، بل لأنك أنفقت طاقتك في الصبر أكثر مما يحتمل القلب. لكن صدقني، ما تشعر به الآن ليس النهاية، بل هو نقطة التحول التي تسبق أعظم تغيير في حياتك. الألم ليس رسالة فشل، بل دعوة خفية لتعيد بناء ذاتك من جديد. وإليك هذه الخطوات العملية لتجاوز الألم واليأس والإحساس بالإحباط والفشل. الخطوة الأولى: اعترف أنك متعب، فالتظاهر بالقوة لا يصنع القوة. اعترف أنك موجوع، أنك فقدت الأمل مؤقتا، وأنك تحتاج إلى وقفة. فهذا الاعتراف ليس ضعفا، بل بداية الشفاء. فما لا تعترف به سيظل يتحكم فيك من الداخل في صمت. اكتب مشاعرك، ابكي، صلي، تحدث مع من تثق به. المهم ألا تبقى صامتا أمام جرحك. الخطوة الثانية: افصل نفسك عن مصدر الألم. ابتعد عن الأشخاص أو الأماكن أو العادات التي تذكرك بالوجع، حتى لو كان الفراق صعبا. أحيانا الشفاء لا يبدأ إلا بعد قطع الحبل الذي يخنقك. خذ مساحة، ليس هروبا، بل استراحة محارب. فاستعادة الطاقة تتطلب عزلة مؤقتة، هدوءا وصمتا يعيد ترتيب فوضاك الداخلية. الخطوة الثالثة: أعد تعريف نفسك حين تمر بأزمة. أنت لا تفقد فقط شيئا في الخارج، بل تفقد جزءا من تعريفك لنفسك. اسأل نفسك: من أريد أن أكون بعد كل هذا؟ ما الذي تعلمته من هذه التجربة؟ الحياة تعيدك من الصفر لتصنع منك نسخة أكثر وعيا وصلابة. غير طريقة نظرتك لنفسك، وابدأ بتصميم نسختك القادمة عن وعي لا عن عادة. الخطوة الرابعة: لا تبقى جامدا، تحرك رغم الألم. لا تنتظر أن يختفي الحزن لتبدأ، فالحركة هي الدواء حتى لو كانت صغيرة. انهض، اخرج للمشي، نظم سريرك، اعمل على هدف بسيط. الدماغ يعيد برمجة نفسه من خلال الفعل، لا من خلال الانتظار. وكل خطوة صغيرة تخلق فيك شرارة حياة جديدة. الخطوة الخامسة: اخلق معنى للألم. لا تترك معاناتك بلا هدف. اسأل نفسك: كيف أستفيد من هذا الألم؟ ماذا يمكن أن أتعلم منه؟ حين يتحول وجعك إلى وعي، يصبح حليفك لا عدوك. فرب تجربة موجعة جعلتك أرحم، أو جعلتك أذكى، أو جعلتك أعمق وأقرب إلى حقيقتك. الخطوة السادسة: ضع هدفا واحدا فقط. حين تنهار لا تفكر في إصلاح كل شيء دفعة واحدة، فالترميم الحقيقي يبدأ من نقطة واحدة فقط. اختر هدفا صغيرا كتحسين نومك، أو ممارسة المشي، أو البدء في تعلم مهارة جديدة. التركيز على شيء واحد
يعيد لك السيطرة والإحساس بالإنجاز. الخطوة السابعة: نظف محيطك وذهنك. رتب غرفتك، نظف مكتبك، احذف المحادثات السامة، فالفوضى الخارجية تعكس الفوضى الداخلية. كل ترتيب تقوم به في الخارج هو في الحقيقة ترتيب لذاتك من الداخل. الخطوة الثامنة: سامح نفسك. أحيانا نحن لا نتعافى لأننا نحاكم أنفسنا بلا رحمة. توقف عن قول لو أنني تصرفت كذا وكذا، لو لم أصدق فلانا. ما حدث قد حدث، وقد علمك ما لم يكن يمكن لأي كتاب أن يعلمه لك. سامح نفسك ليس لتبرر الأخطاء، بل لتتحرر من أسرها. الخطوة التاسعة: استمد قوتك من الإيمان لا من الخوف. فالله لا يبتليك ليعذبك، بل ليقويك، ليوقظ فيك ما نسيته من نفسك. الإيمان الحقيقي ليس أن لا تسقط، بل أن تنهض وأنت تؤمن أن الله لن يتركك لحظة. كل تأخير في حياتك يحمل رسالة خفية. ربما لست مستعدا بعد لما تطلبه، وربما ما طلبته أقل بكثير مما يستحقه قدرك الحقيقي. الخطوة العاشرة: ابدأ من جديد ولو متعبا. لا تنتظر أن تكون جاهزا تماما، فلن تشعر بذلك أبدا. ابدأ من مكانك بما تملك بالقليل الذي لديك. ليس المهم أن تكون البداية عظيمة، بل أن تكون صادقة. وصدقني، بعد أشهر قليلة ستنظر للخلف وتبتسم قائلا: لقد كنت أظنها النهاية، لكنها كانت البداية التي غيرت حياتي. والخلاصة: فأنت لن تكون كما كنت قبل الألم، ستكون أعمق، أنضج، أكثر إنسانية ورحمة، وأكثر وعيا بذاتك. الظلمة التي تمر بها ليست قبرا، إنها رحم ولادة جديدة. اصبر، فالفجر لا يشرق إلا بعد أقصى درجات السواد. واثق دائما أن الله سبحانه يخبئ لك من الأسباب ما سيجعلك تبتسم من جديد. إذا لامستك هذه الكلمات وأيقظت فيك الرغبة في التغيير الحقيقي، فلا تتوقف هنا. اجعلها بداية لا لحظة عابرة. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. شكرا على حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.